السلام عليكم. معكم مواطن مغربي مشجع للفريق الوطني المغربي. واكيد ان الخروج المؤسف اللي قاعد تاسفوا المغاربه واللي كان ما كناش ننتظروه، يعني مراره الخروج. يعني انا بغيت ندلي الراي ديالي المتواضع. يعني كيقولوا الناس بان بعد كاس افريقيا وبعد اي فشل كلشي كيولي يحلل، ولكن غادي ندير واحد التحليل منطقي، يعني اللي نحاول به نعبر على الاقل ان تفقسنا مده هادي وحنا في قوس اللهم نخرجوا هاد الفقسه هادي على اي. كما شفتوا كاملين بان المنتخب المغربي ادى مقابله رائعه، ولكن جات متاخره. لو اننا لعبنا هكا بمقابلتين اولتين كان ممكن اننا نحققوا شي حاجه. ضيعنا الماتش ديال الراس الاخضر اللي هي تاهلات، يعني كنشوف فريق متواضع عنده امكانيات متواضعه كيتاهل، وحنايا ما كنتاهلوش للاسف. ربما رشيد طوسي غلط في الماتش الاول والماتش الثاني، بالخصوص في تحفيز اللاعبين في المباراه الاولى. في المباراه الثانيه كنظن باننا عطينا الراس الاخضر القيمه اللي هي كبيره عليه، وما كانش خصنا نضخموه، وبالخصوص وسائل الاعلام اللي بقات علينا بان المدرب ديال الراس الاخضر مشى دوز السيمانه عند مورينيو الى اخره. ما عرفتش انا السيمانه في مورينيو شنو دار تما، ما عرفت شنو غادي يعطيه مورينيو، شي وصفه سحريه. المهم، قلت باننا ضخمنا الراس الاخضر. منتخب الراس الاخضر هو اللي تفرجتوا كاملين مع جنوب افريقيا ما دار حتى شي حاجه، وحنا عطينا الفرصه انه يلعب في المقابله، وعطيناه اجواء المقابله، بدل ما اننا حنا ندخلوا نضغطوا على الفريق ونبينوا له القوه ديالنا ونبينوا له الضعف ديالو وندخلوا له الشك في المدافعين، في صفوف المدافعين. دخلنا حنايا خايفين بهذا المدرب هذا وبهذا الفريق اللي كيدعموا مورينيو. المباراه الثالثه كان حافز كبير، واللي هو كان باعتبارها كانت اخر مباراه واخر امان خص اللاعبين يبينوا يعني بانهم هما اللاعبين اللي كنا نقلبوا عليهم. وهذاك هو اللي كنظن هو الحافز اللي خلانا نديروا مقابله بطوليه رغم الاقصاء. كنقول بانها مباراه بطوليه. الكثير من المشجعين كيقولوا بانها كسبنا الفريق. ما كنتفقش معهم. علاش؟ لانك ما يمكنش تحكم على فريق ومنتخب مباراه واحده اللي كانت الظروف ديالها خاصه، لان الضغط كان كبير على اللاعبين، لان كانوا 7 تغييرات، لاعبين جداد كانوا باغيين يثبتوا الرسميه ديالهم والامكانيات ديالهم. الوغ ما غاديش نكون ما عندناش شي تاكيد بان هاد اللاعبين غادي يلعبوا بنفس المستوى في باقي المقابلات. وكذلك راشد طوسي، واللي كان أنا في المباراه الثالثه اللي عندي بعض الملاحظات، انا ما كنتقدش، ولكن بعض الملاحظات والاخطاء اللي خص يوقفوا عليهم الا بغاو يبنيو فريق كما كيقولوا. اول حاجه كلاحظت على الطوسي في جميع المباريات اللي خاضها انه ما كيهضرش مع اللعابه نهائيا. التحفيز والتكلم مع اللاعبين في وسط المقابله ما شفناهش. هذا يعني كيوقف بحالنا بحالو، حنا كنتفرجوا في القهوه وهو كيتفرج في الملعب. خصو يهضر. بالخصوص غادي يلاحظوها جميع اللي تفرجوا الماتش، ملي مركينا الهدف الثاني على جنوب افريقيا وبقي لنا 7 دقائق و 8 دقائق، بدل ما انه ينوض ويحفز اللاعبين ويكد عليهم يغلقوا جميع المنافذ ويرجعوا للوراء 11 لاعب يدافعوا على الهدف، مشى يعني بقى كيسجد وكيفرح مع الطاقم التقني ديالو. ما فهمناش حنايا واش اسبانيا دات كاس العالم بالسجود ولا ما عرفتش. حنا ما كنتقدوش هذا الشيء، هاد الحركات، ولكن حنا كنكونوا منطقيين. الهنا واحد، حنا ماشي الهنا بوحدهم وهو اله بوحد نبقاو ندعيو حنايا ونسجدوا وما عرفتش. لعبوا كره، المنطق هو اللي كيربح. هادو هما الملاحظات اللي عندي على الطاوسي. وملاحظه شخصيه اخيره باش نختم، هي انها نوجهها للجامعه الملكيه على راسها الفهري، انه والله ما تجيبوا لنا الزاكي، والله ما تقعد الكره ديالنا. الزاكي هو الرجل الوحيد اللي ممكن انه يهز الكره المغربيه، والدليل هو غادي يعطيوه لنا الجماهير الوداديه لهذا الشيء اللي قام به والتغييرات الجذريه اللي قام بها في الوداد. مع ان الوداد عندها لاعبين ماشي في المستوى اللي الكبير اللي بحال عند الجيش او الرجاء، ولكن جا هو في لحظه وفي وقت وجيز كون فريق تنافسي هو الان كينافس على البطوله، وهذا اكبر دليل على انه الرجل المناسب في المكان المناسب. والسلام عليكم.